وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وأجب دعوتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم أعطنا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والفوز بالجنة والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك صحة في إيمان وإيمانا في حسن خلق ونجاحا يتبعه فلاح ورحمة منك وعافية ومغفرة منك ورضوانا. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع ونسألك مرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى غرف الجنة جنة الخلد. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وترك المنكرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا وأن تغفر لنا وترحمنا وأن تغفر لنا وترحمنا. وإن أردت بعبادك فتنة فاغفرنا إليك غير مفتونين ونسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم ما رزقتنا مما نحب فاجعله قوة لنا فيما تحب وما زويت عنا مما نحب فاجعله فراغا لنا فيما تحب. اللهم نزه قلوبنا عن التعلق بمن دونك. اللهم نزه قلوبنا عن التعلق بمن دونك واجعلنا من قوم تحبهم ويحبونك. اللهم اجعل قلوبنا مقبلة عليك. اللهم اجعل قلوبنا مقبلة عليك واصرفها عما سواك إليك واصرفها عما سواك إليك. اللهم أتمم علينا يا مولانا ما به أكرمتنا وأدم علينا إحسانك الذي عودتنا وأدم علينا إحسانك الذي عودتنا. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا سراجا ولا تجعل العطاء لنا استدراجا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. نعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا أو نطغى غرورا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء
البغضاء وشماتة الأعداء وعضال الداء وخيبة الرجاء يا سميع الدعاء. اللهم إنا نحمدك وما نقضي بالحق حمدا ونشكرك ولم تزل للشكر مستحقا ونستغفرك وأنت المالك للرقاب كلها رقا. اللهم لك الحمد على نعمك السابغة الجسام ولك الشكر على بنذك الوافرة المترادفة العظام. اللهم لك الحمد على أن بلغتنا شهر رمضان. اللهم لك الحمد على أن بلغتنا شهر رمضان. اللهم اجعلنا فيه من عتقائك من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا من النار. اللهم إن لنا آباء وأمهات وإخوانا وأخوات وزوجات وأقرباء. اللهم إنهم طمعوا في إدراكه ولم يدركوا وأملوا بلوغه ولم يبلغوا. اللهم أنزل على قبورهم شابيب الرحمات. أنزل على قبورهم شابيب الرحمات واجعل مآلهم إلى روضات الجنات يا رب العالمين. يا واهب النعم يا دافع النقم يا نور المستوحشين في الظلم فرج هم المهمومين. فرج هم المهمومين. فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الولي الشافي. اللهم أنت الولي الشافي. اللهم اشف مرضانا في المشافي. اللهم اشفهم بشفائك. اللهم داوهم بدوائك. اللهم عافهم من بلائك. اللهم اجعلنا وإياهم من المرحومين ولا تجعلنا وإياهم من المحرومين. اللهم لا غنى لنا ولا لهم عن رحمتك وفضلك وإحسانك يا أرحم الراحمين. منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزم أعداء الإسلام والمسلمين. اللهم اهزم أعداء الإسلام والمسلمين. اللهم اهزمهم وزلزلهم ودمرهم يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم احفظ علينا أمننا وإيماننا وحدودنا وجنودنا ورجال أمننا وولاة أمورنا وعلماءنا ومشايخنا وقضاتنا ورجالنا ونساءنا وكبارنا وصغارنا والآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر فينا. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من كيد الكائدين وعدوان المعتدين وحقد الحاقدين وحسد الحاسدين وظلم الظالمين يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه وولي عهده وسائر ولاة أمور المسلمين لما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في شهر رمضان. اللهم بارك لنا في فواتحه وخواتمه وبواكره وأواسطه وأواخره برحمتك يا أرحم الراحمين. واجعله بركة علينا وعلى أهلنا وعلى بيوتنا وعلى بلادنا وعلى ولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله